طريقة تحميل مؤثرات صوتية مجانية لاستخدامها بالتصميم. حنفوت على برنامج كاب كات، حنروح على خاصية إضافة صوت، بعدين رح نروح على المؤثر الصوتي. حنلاقي هان مؤثرات صوتية مجانية بنقدر نستخدمها بالمونتاج بشكل مجاني بالكامل، بس كل يلي بنحتاجه انترنت قوي عشان نقدر ننزل هاي المؤثرات، وكمان بنقدر نبحث عن المؤثر يلي بدنا اياه، وبنقدر نحفظ المؤثر للمفضلة